السلام عليكم. معكم مصطفى من السويد. بعد ما خلصنا البي ال سي طلبوا مني بعض الأصدقاء أني أعمل حلقات عن خط تبكيت الصناديق أو خط حزم الصناديق. باكيت مخين. الخط اللي قدامنا هو خط تبكيت الصناديق أو حزم الصناديق. في عنا نحن هون مكبس أول، مكبس ثاني. المكبس الأول بيعطي صندوقين إلى المكبس الثاني. عندما يصيروا 4 صناديق أمام المكبس الثاني، المكبس الثاني يدفع الصناديق إلى الرافعة هنا. الرافعة هنا ترفع الصناديق الأربعة إلى المنطقة الثانية. عندما يصبح هنا عندنا 16 صندوقا، يقوم هذا المكبس بدفعهم إلى الأمام أمام هذا المكبس الآخر، ثم هذا المكبس يقوم بدفعهم أماما ليتخلص منهم أو إلى منطقة أخرى. مبدأ العمل المكبس الأول في عنا هون حساس أول، حساس ثاني. حساس الأول إنه المكبس في الداخل، والحساس الثاني إنه المكبس في الخارج. في عنا هون حساس أول وحساس ثاني بيعبر عن وجود صناديق في أمام المكبس الأول. بعد ما يندفع الصناديق بدنا نحن نقوم بعمل برمجة كاملة لهذا الخط بحيث نصل إلى النتيجة النهائية، ويعمل الخط هذا كاملا بشكل آلي، أي بشكل متعاقب أو بشكل تسلسلي. بنشوف كيف بيشتغل هذا الخط آليا. نلاحظ الصناديق عندما تدخل المكبس الأول يقوم بدفعها مرتين، ثم المكبس الثاني يقوم بدفعها إلى الرافعة هنا. الرافعة هنا عندما ترفع الصناديق إلى المنطقة العليا، وعندما تصبح هنا 16 صندوقا يقوم هذا المكبس بدفعها أمام المكبس الأخير، وهذا المكبس الأخير يقوم بدفعها إلى منطقة التخزين. هذا البرنامج الذي سنقوم به العدد المطلوب هو 25 صندوقا لكي نحصل على غوتشان أو لكي نحصل على أوكي. نلاحظ العمل مستمر 24 25 26 ونصف تقريبا. إذن البرنامج الذي قمنا بعمله برنامج متكامل. إذن لحتى نشتغل هالبرنامج هذا نظهر عن جدول الإدخالات والإخراجات. في عنا جدول الإدخالات هون ممثلة بإكس، والإخراجات ممثلة بواي. نبدأ في البداية. في عنا هون حساسين. هالحساسين هن بيعبروا عن إكس 14 وإكس 15، أي في حال وجود صندوق هنا وصندوق هنا يقوم المكبس الأول بدفعهم أمام المكبس الثاني. شو هي خيارات المكبس الأول أو شو هي حساسات المكبس الأول؟ المكبس الأول حساساته إكس صفر، يعني في حال المكبس الأول كان عنده إكس صفر، والمكبس الثاني ما بصير المكبس الأول يدفع الصناديق والمكبس الثاني في الخارج، يجب أن يكون في الداخل. المكبس الثاني حساساته أو حساسه في الداخل هو إكس 2، إذن في حال أيضا إكس 2. وفي حال وجود صندوقين، صندوق هنا وصندوق هنا، قلنا إنهم بوكس فرامة، إذن في عنا صناديق في الأمام إكس 14 وإكس 15. بدنا صندوقين وليس صندوق واحد، إذا إكس 14 وإكس 15. في هالحالة يستطيع المكبس الأول دفع الصناديق أمام المكبس الثاني، وأمر الدفع واي صفر، إذا ست واي صفر. نحن نستطيع مباشرة أن نقول له عندما يكون المكبس الأول في الخارج
يعود مباشرة x1 ريست y0. متى يقوم المكبس الثاني بالعمل بدفع الصناديق؟ عندما يقوم هذا المكبس بالعمل مرتين. إذن يجب أن نقول عندما يكون المكبس الأول في الخارج قم بعمل عداد نسميه C0 مرتين. إذا 2. شو خيار تصفير العداد؟ هو عندما يصبح المكبس الثاني في الخارج. شو هو المكبس الثاني؟ كيف يكون المكبس الثاني في الخارج؟ x3 x3 إذا x3. ماذا أيضا؟ إذا عندما يتحقق العداد مرتين يستطيع المكبس الثاني العمل. متى سيعمل المكبس الثاني؟ عندما يكون أولا المكبس الثاني في الداخل x2 والرافعة ليست مرتفعة وإنما على الأرض مستعدة لتستلم الصناديق ليفت نير. إذا x4 وتحقق العداد C0. في هذه الحالة يعمل المكبس الثاني y1 set y1. عندما يصل المكبس الثاني إلى x3 أي أن المكبس الثاني في الخارج x3 عليه أن يقوم بتسليم العمل إلى الرافعة. إذا نستطيع أن نعطيه عداد، مجرد عداد بسيط 1 لا أكثر. متى سيصفر هذا العداد؟ هل الآن نرى نعمل على الرافعة عندما تكون x4 الرافعة غير مرتفعة و C1 تحقق C1. إذن في هذه الحالة تعمل الرافعة. ما هو أمر عمل الرافعة؟ y2. هل هذا كافي يا ترى؟ نرى عندما نجرب البرنامج وماذا سنضع من تحسينات. متى يصفر العداد؟ عندما تصل الرافعة إلى الأعلى. متى تصل الرافعة إلى الأعلى؟ ليفت أوب أي x5. ومتى سيعود المكبس الثاني؟ سيعود المكبس الثاني مباشرة عند خروجه، لا يحتاج إلى أي معاملة، فقط ريست مباشرة y1. الرافعة عملت عندما يتحقق المكبس الأول C1 سلم العمل إلى الرافعة، ولكن هل هذا البارامترات هنا كافية لعمل الرافعة؟ بنشوفها عند التجريب. بنتابع عملنا. الرافعة عندما تصل إلى الأعلى x5 يجب أن تعمل 4 مرات حتى يتحرك المكبس الرابع x5. إذا نضع عداد هنا نسميه C2 4 مرات. متى يصفر هذا العداد؟ عندما يصل المكبس
الرابع إلى الأمام. المكبس الرابع اللي هو 16 باكت إن أوت، أي عندما يخرج المكبس الرابع إلى الخارج لم يعد يحتاج المكبس الثالث أو الرافعة إلى في الأعلى، لأن عمل الرافعة في الأعلى هي سند المكابس عند دفعها من خلال المكبس الرابع، وبالتالي نقول يصفر العداد عند X7 عندما يتم عمل المكبس الرابع. نحتاج إلى خطوط أخرى. أوكي. متى يرجع أو متى ترجع الرافعة إلى الأسفل؟ نقول عندما تكون في الأعلى وليس C2، لم يتحقق C2. إذا كان C2 محقق يجب أن تقف الرافعة في الأعلى، إذا وليس C2 نقول في هذه الحالة reset Y2. إذا في عنا set Y2 وعنا reset Y2 عندما لا تكون عدد الصناديق المرفوعة إلى المنطقة الأخرى 4 حالات أو 4 صناديق أو 4 مرات. يبدأ عمل المكبس الرابع عندما تكون X6 في حال المكبس الرابع هنا في الداخل، والرافعة في الأعلى X5، وتحقق 4 مرات رفع أي C2. في هذه الحالة يستطيع المكبس 16 باكت أوت Y3، إذا ريست Y3. متى سيعود المكبس؟ المكبس الرابع يجب أن يقف هنا حتى يقوم هذا المكبس بدفعهم إلى الخارج، أي يجب أن يقوم بسند الصناديق هنا لمدة معينة حتى يتم إخراجهم من هذا المكبس إلى المسند هنا، وبالتالي نعطي زمن للمكبس الرابع. نقول عندما يكون المكبس الرابع في الخارج X7، لاحظوا 16 المكبس الأول X7، نعطي زمن تايمر تايم في 0 بنسميها، وبنعطيها 80 أي 8 ثواني. في هذه الحالة ماذا يجب أن يفعل أيضا؟ عندما تقوم الرافعة برفع الصناديق إلى الأعلى تقوم الصناديق بدفع هذا المكبس إلى الداخل، وبالتالي يجب أن يقوم هذا المكبس بإعطاء أمر لهذا المكبس بالعودة حتى يستطيع أو تستطيع الرافعة أن تقوم برفع الصناديق مرة أخرى. لن ترفع الرافعة الصناديق إذا لم يكن هذا المكبس في مكانه حتى تقوم بسند الصناديق. إذا يجب أن نعمل هنا على إعطاء عداد لتسليم الصناديق أو لتسليم أمر العمل إلى هذا المكبس، بنسميه C3 عداد 1. متى يصفر هذا العداد؟ بما أنه سيعتمد على هذا المكبس، إذا يصفر هذا العداد عندما يصبح هذا المكبس في مكانه أي X13. إذا هذا المكبس هو X12 عندما يصبح خارجا، و X13 عندما يصبح داخلا. إذا X13 عندما يكون المكبس الرابع في الخارج سند الصناديق لكي يدفعها المكبس الخامس، ومر عليه وقت 8 ثواني، ماذا سيفعل؟ عليه أن يعود. إذا ريست Y3.
وماذا عن هذا المكبس؟ إذن هذا المكبس عندما يكون في الخارج أو في الداخل حقيقة، هنا الخارج وهناك في الداخل، يجب أن يعود عندما يرجع هذا المكبس إلى مكانه وتتحقق C3. نقول عندما X12 و X6، يعني عندما يكون هذا المكبس في الخارج باك X12، X6 عندما يعود هذا المكبس إلى مكانه في الداخل، و C3 أمر عمل هذا المكبس هو Y5. إذن set Y5 متى يصبح يتوقف؟ مباشرة عندما يصل إلى الداخل X13 reset Y5، ويبقى عندنا المكبس الأخير Y4. إذن عندما يكون المكبس الرابع في الخارج X7 والمكبس الخامس في الداخل X10، يستطيع هذا المكبس الخروج set Y4 المكبس الخامس وعودته مباشرة عندما يصبح في الخارج X11 reset Y4. هل هذا البرنامج كافي وليس به أخطاء؟ لنجرب. فإن حصل عندنا خطأ سنعمل على تصحيحه معا. تشغيل البرنامج. المكبس الأول دفع أول صندوقين وأعطى واحد، أعطى صندوقين آخرين. إذن المكبس الثاني عمل ودفع بالأربع صناديق، والرافعة عملت أيضا وأعطت رقم واحد. تحتاج إلى 4 رافعات لحتى يعمل المكبس الرابع. لحد الآن الأمور سليمة. أصبح عندنا رفعتين، الثالثة قادمة. ننتظر الرفعة الرابعة. إذن هذه 4. وقفت الرافعة، عمل المكبس الرابع، عادت الرافعة بعد أن وصل المكبس إلى X7 أو إلى الخارج. المكبس الخامس عمل وعاد المكبس الرابع. هنا الخطأ. لاحظوا قامت الرافعة بالعمل قبل أن يصل هذا المكبس إلى مكانه، وبالتالي لاحظوا تكدست عندنا الصناديق. إذا نوقف البرنامج ونحسن ما هو الخطأ في البرنامج. الرفع هو Y2. إذا نذهب إلى Y2. X5 عندما تكون الرافعة في الأعلى وليس C2، أي عندما لا تكون الصناديق هنا 4. هذا الكلام سليم. هل هذا كافي؟ يجب أيضا أن عندما يكون هذا المكبس هنا أو عندما لا تتحقق C3. لماذا؟ لأن C3 محققة ولا تنتهي إلا عندما يصل المكبس إلى X13 الذي هو مكانه. وبالتالي إذا أضفنا
إلى خيار الرافعة y2 x4 c1 وليس c3 لنرى البرنامج ليس C3 فلتعمل الرافعة. نوقف البرنامج أو نفرغ الصناديق من خط الإنتاج ونتابع البرنامج. إذا فرغنا الصناديق من خط الإنتاج وأصبحت جاهزة للدفع من خلال المكبس الأول، نشغل البرنامج من جديد. العمل جار. المكبس الأول المرة الأولى، المكبس الأول مرة الثانية، المكبس الثاني عمل، الرافعة رفعت الصناديق للمرة الأولى. إذن هذه المرة الأولى هنا، وهذه المرة الثانية قادمة. وهذه الثالثة. والرابعة على الطريق. لاحظوا C3 التي وضعناها هنا تمنع الرافعة من العمل قبل أن يعود المكبس. إلى الآن العمل نظامي كما كان سابقا. الرافعة متوقفة، عادت الرافعة، المكبس الخامس عمل، المكبس الرابع ما زال صامدا. الآن عاد، توقف المكبس أو توقفت الرافعة، لم ترفع الصناديق حتى يعود أو حتى يلغى C3. إذا التغى C3 وعملت الرافعة بشكل نظامي. بما أننا قلنا أن العدد المطلوب هو 25، دعونا ندخل إلى الموديول تيست ونرى هل هذا محقق أم لا. نوقف البرنامج الآن. إذا ندخل إلى الموديول تيست، نصغر هنا، نلاحظ أن البرنامج يعمل. ننتظر الصناديق حتى تأتي. واحد، وما زلنا قبل المنتصف. 12، 21، 22، 23، 24، 25، 26 ونصف. إذن تحقق. أوكي أوكي أوكي، لا يوجد أخطاء ولا يوجد تحذيرات. إذن هيك بكون حققنا البرنامج وعمل البرنامج بشكل كامل. بتمنى أنكم تكونوا استفدتوا من هالبرنامج هاي، وإن شاء الله راح أقدم لكم برنامج جديد أو خط إنتاج السيارات. طبعا خط إنتاج السيارات ما فيني برمجه مع بعض أو ما فينا نبرمجه مع بعض بسبب طوله وتعقيداته، لذلك راح تشوفوه وحاول قدر الإمكان أشرح لكم عنه. الله يعطيكم العافية، بشوفكم بالمرة الجاية إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم مصطفى من السويد، إلى اللقاء.